صباح الخير عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحة وسعادة وسلام ان شاء الله دوم يا ربي. صباح جديد في نهار جديد مفعم بالحياة، وان شاء الله تكون الوانه كالوان الزهور المفتحه المعطره، وتكون ايامنا زوينة وغزاله ومزدهره ان شاء الله بحول الله. كيف ما شفتوا هذا هو النهار الثاني لنا في الفندق. بحول الله غادي دابا في طريقنا لديك البلايصه اللي قلت لكم اللي في الفيديو السابق ديال الرمال. بصراحة كنت مشوقة باش نمشي نشوفها، لان كيقولوا كنسمع بالربع الخالي، حنا في المغرب كنقولوا الربع الخالي، في الربع الخالي ما عارفينش شنو هي الربع الخالي. الربع الخالي هي الصحراء، يعني مجموعة ديال الدول العربية خصوصا الخليجية كقطر والكويت، وخصوصا هنايا ما بين الحدود السعودية والامارات، وهذا كاينه ديال الربع الخالي. دابا ان شاء الله غادي في طريقنا غادي نشوفوا رمال الربع الخالي، خليكم معايا. بيني وبينكم صراحة والله الا غيرت الجو واحد النفس، وخصوصا ملي كتفيقي على رائحة الزهور، رائحة وريدات غزالين كتشميهم، مشتاقين صراحة لهاد الخريجه بحال ما هكا. والله الا نعست طحت دوده بحال عام نعست، ولكن سبحان الله الراحة، يعني الانسان ملي كيرتاح كياخد نفس والله كيتقاد لك ال moral صراحة والله، وكتولي عندك الخاطر. في الدار ما عندناش الخاطر مع الولاد، ونفس الروتين اللي كديريه البارح كديريه اليوم كديريه، يعني كتملي الصراحة. خو ملي كتصبحي في شي بلاصة ماشي سرير ماشي سريرك، بلاصة ماشي بلاصتك، كتحسي بواحد التغير. حتى الجو مساعد ما شاء الله، عرفتي البرد البرد البرد، واحد البرد، خصوصا دابا راه 7 ديال الصباح، 7 ديال الصباح عرفتي بواحد البرد وغزال، خصوصا واحد المنطقة مرتفعة هنايا، هنا راه كله رمال، وبالضبط في هذه المنطقة اللي غنمشيو ليها. صافي هنايا غادي نخرجوا، غادي نمشيو لهذيك البليصه اللي قلت لكم الرمال. البنات شفتوا دوك الرمال اللي كيبانوا من لهيها، حنا غادي نمشيو فوق منهم واحد المسافة كبيرة بزاف وعاليه، وراهم تما كاينه. هنا كيف ما كتشوفوا هذه هي الطريق ديال الرمال. انا اول مرة غنخوض التجربة بصراحة، وعجبني الحال، عجبني يعني شوفوا بيني وبينكم باش ما نكذبش عليكم، خفت في الاول الصراحة صراحة تقال، خفت. علاش؟ لان غير ال four wheel، يعني غير الدفع الرباعي اللي كيقدر يطلع الطوموبيلات، وفي نفس الوقت يعني كتحس بالطوموبيل يعني كتبذل مجهود، لان الرملة الارض غارقة بالرمله. الا كتشفتوا بلاصة الاثارات ديال السيارات اللي قبل، شتي الرملة، ومن حد كنتي كطلعي في الرمال غاده، من حد السمك ديال الرمال كيكثر، وسبحان الله مع داك الهواء عاوتاني. ولكن سبحان الله كتحسي براسك انك في عيشه البدو، دوك البدو ديال زمان بحال هكا، كتحسي بهذاك داك ال période كتحسي بها. الجو روعه ما نحكي لكمش الصراحة، ما غاديش نشكر يعني حيت انا كزعما غندير فيديو غنشكر ولا شي حاجة، لا والله العظيم، يعني بتجربتي، عن تجربتي انا بكل صدق، شفتوا الاثارات اللي في السيارات ديال الطوموبيلات في الطريق هذه، راه غير بكثرة السيارات اللي كيمشيو غاديين جايين دارت شوية، يعني حنا كنمشيو غير كنتبعوا هذوك الرويد فين كاينين. شوفوا البنات هنايا وسط الطريق، الطريق كاملة كلها جمال، كلها جمال سبحان الله العظيم، خصوصا الجمال غادي بحال هكا وحداك وانت كتصوري. والله الا حسيت براسي كنعيش واحد ال période فين في ايامات الالفية صراحة الجو ممتع، وكنت مشتاقة باش نشوف بحال هكا، لان هذه كانت اول مرة ليا. راجلي ما شاء الله شحال من مرة، لان طبعا هو ولد البلاد راه يكون عارف هذاك الشيء، ولكن انا صراحة جاني الموضوع فجاة صراحة. هو ديما كيقول لي يلاه نمشي، كنقول لي لا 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 اسمح لي ما نمشيش. وهذا كنت كنقول ما عنديش، يعني عندي سبق نظر خاطئ، ولكن ملي شفت عجبني الحال. هنا كيف ما كتشوفوا هادو هو المخيم اللي كنا بغينا نجيو ليه، ما لقيناش. هادو راه بحال هذا بحال شكل اوتيل. على شكل خيم بحال ما هكا، كيتكرا طبعا بال réservation بالقبل. وعلى فكرة هنايا ديما full، هاد البلاصة ديما full، يعني هنايا كيوحي لك التراث القديم كيفاش الناس كانوا عايشين، غير هي بطريقة حديثه. يعني لداخل كتلقاي الفراش شوية يعني moderne، وكتلقاي ال climatisé مكيفه هكا. ولكن كيديروا، انا باش كيعجبوني هنا كيديروا واحد الليالي بالليل كي ما هكا كيشعلوا النار وكيديروا رمسات وجلسات بحال هكا موسيقية وغزال. صراحة المنظر روعه. هنا كنا بغينا وجينا عاوتاني هنايا على اساس يمكن قلنا لا لقينا هنا حجز اليوم معولين غنباتو هنا اليوم، ولكن ما لقيناش لسوء الحظ. وما كايناش غير هاد البلاصة، يعني انا كتلقاي ما بين مخيم ومخيم مثلا شي 5 كيلومتر ولا 6 كيلومتر بحال هكا كتلقاي مخيم. وكل مخيم دابا عرفتوا كيفاش النظام ديال المخيم، مخيم انا مجموعة ديال الخيام ذات الطابع الاثري القديم. ان شاء الله الشهر الجاي حجزنا على اساس غنديرو الشهر الجاي. دابا حجزنا بحجز بشهر باش نلقاو حنايا الخيمة ديالنا. انا عجبتني هذيك شفتوا هذه البنات، هذه اللي حمقتني الداخل ديالها، لان ما قدرناش ندخلوا لان كلشي عامر. شوفوا معايا، شوفوا كيفاش المنظر. شفتوا هما دايرين واحد الشكل كيفاش، يعني سبحان الله بانينو مديرينو، يعني جميع الاذواق. ما شاء الله الجو روعة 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 صراحة. واحد الهواء سبحان الله العظيم، واحد الرملة فيها واحد الريحة غريبة، سبحان الخالق. والله أول مرة صراحة يعني أنا غنشوف هاد المناظر بحال ما هكايا. يعني وقفنا شوية الدراري بلا بيهم الجمال، بغاو يوقفوا يتصوروا معاهم، قلنا نوقفوا شوية. ما شاء الله هاد الناس كاملين الدنيا full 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 كما كتشوفوا. هاد الجمال هذا بالدور تاعهم. صافي هنا تحركنا نمشيو نشوفوا المخيمات الاخرين اللي كاينين، ما ربما نلقاو شي وحدين خاويين. صراحة انا عجبني ملي جيت هنا، حمقني، قلت لي والو نعسو اليوم هنا، لان الفندق اللي حنا فيه قريب ولكن ماشي بحال في الرملة. تفيقي على الرملة، الهواء كيفاش داير، وبوحدك معزولة غير انت والرمله. والله جو زوين. شلا اهلين اهلين، اخبارك كيفك؟ شوف ما شاء الله البنات، شوف هذا راه ما كيبغيش يقرب لي، هذا المها، هذا هو المها. يا مها مها، البنات اللي ما كيعرفوش المعنى ديال سميه مها هو هذا المها. مها شوف زويون، شوف ما شاء الله، شوف ما شاء الله الجو كي داير. ميسا اهلين، هذا عزلين بوحديته. هذا شوف كيدير، شوف كيدير، يعني باغي ينط. شوف ايوا ايوا يلا غادي يجي دابا غينطحني انا والتليفون اللي جالسة نصور به. شوف كيدير برجليه. هذا عازلين بوحدو وقيلا حيت قبيح. شتيه ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. جو البنات هنا روعة في الرمال. شوفوا هنا الرمال، الرمال الربع الخالي. هذا هو هذا مخيم المها. هذا هو اللي كنا بغينا نجي ولكن خسارة ما كاينش حجز، وعاودنا جينا دابا ما ربما شي حد يخرج والو. هنا بالليل كيديروا فعاليات والعافية وداك الشيء والجمال وفن فن بالليل، ولكن خسارة ما كاينش حجز. هادو هما اللي كنا بغينا نكريو، full full ما كاينش، كاين حتى شي بلاصة خاوية، كلهم هادو كلهم عامرين. البنات اللي بغيتو تمثلوا شي فيلم ديال الف ليلة وليلة، ان شاء الله جو غزال. فين الرملة؟ كلشي رملة، الرملة الفوق في الجناب والرمله لتحت. روعه روعه ان شاء الله تبارك الرحمن. صراحة انا كنت بغيت هنايا والو ما كاينش اصلا. حنايا قلنا جينا زعما ال congé، ولكن مع العطلة ديال العيد الوطني. لقيناش حجز. حتى الفندق اللي كريناه قريب هنا هاد البلاصة الرمال. وها شوفوا عاوتاني هاد الشكل، هادو بحال شكل يعني شفتوا الطراز القديم، وهذا على الشكل داك الخيام البدوية ولكن حديثه. شفتوا ان شاء الله دايرين ليهم الحمام مكيف. شوفوا البنات هادو على شكل خيم ولكن بطرق حديثه دايرين ليهم، هما مبنيين ولكن هذا غير ال frame اللي الفوق بحال التوب هكا دايرين فيه ال climatisé، الحمام، جليسه برا، فيه كلشي. شفتوا الله فني، عجبوني انا هذا تقريبا شي 2000 درهم، 2000 درهم الليلة، وهادوك اللي بالحجر 3000 درهم. ولكن انا عجبوني هادو الصراحة، ماشي على الثمن ولكن على تحسي مع الرملة، وهذا تحسي يعني انك في بحال في زمان، في العصور القديمة، ايامات كانوا كيعيشوا على الخيام. الرمال روعه. هنا كيف ما كتشوفوا ما لقيناش، لان كل مخيم عنده الاسم ديالو. هذاك المخيم ما لقيناش فيه، قلنا نمشيو نشوفو، لان كاين بزاف المخيمات بحال قلتو هما كيكريوهم، يعني هما عبارة عن هما تحت رعاية فنادق كبار 7 و5 نجوم، وفهمتوا. وهنايا بالرمال يعني كيديروا على شكل خيام، ولكن الضيافة ديالهم راه 5 نجوم طبعا، يعني غالي، راه في حاله تقريبا 5000 درهم حتى 4000 درهم، يعني على حسب maximum الليلة. هنا النظام هم يعني على شكل الطراز القديم، الطراز التراثي، يعني كيوحي يعني العصور القديمة والعصور شوية المتوسطة بجوجهم. البنات اللي بغيتو تمثلوا شي فيلم ديال الف ليلة وليلة، شفتوا ان شاء الله جو غزال. فين الرملة؟ كلشي رملة، الرملة الفوق في الجناب والرمله لتحت. روعه روعه ان شاء الله تبارك الرحمن. صراحة انا كنت بغيت هنايا والو ما كاينش اصلا. حنايا قلنا جينا زعما على اساس congé، ولكن مع العطلة ديال العيد الوطني لقيناش حجز. حتى الفندق اللي كريناه قريب هنا هاد البلاصة الرمال. وها شوفوا عاوتاني هاد الشكل، هادو بحال شكل يعني شفتوا الطراز القديم، وهذا على شكل داك الخيام البدوية، ولكن ليهم الحمام وكي كلشي. شوفوا البنات هادو على شكل خيام، ولكن بطرق حديثه دايرين ليهم، هما مبنيين ولكن هذا غير ال frame اللي الفوق بحال التوب هكا دايرين فيه ال climatisé، الحمام، جليسه برا، فيه كلشي. شفتوا ان شاء الله عجبوني انا هادو تقريبا شي 3000 درهم مغربية، واللي en face معاهم هادو اللي بالحجر 5000 درهم. ولكن انا عجبوني هادو الصراحة، ماشي على الثمن ولكن على تحسي مع الرملة، وهذا تحسي يعني انك في بحال في زمان، في العصور القديمة، ايامات كانوا كيعيشوا على الخيام. وسبحان الله دايرين ما بين مخيم ومخيم دايرين بحال انواع ديال الحيوانات اللي كتعيش في الصحراء، بحال المها والريم والغزلان، كل مخيم وداير حاجة. بحال مثلا دابا هاد المخيم هذا اللي قلت لك ما لقيناش فيه حاجة، دايرين المها. شوفوا هاد المها ما شاء الله، اللي ما كيعرفش المها مباشرة، انا عمرني ما شفتو مباشرة صراحة، كنمشيو لحديقه الحيوان ولكن ما دايرينوش، وما دايرينش المها، الاسد، الغزال، ال girafe، بزاف د الحوايج، ولكن المها اول مرة غنشوفوه كمباشره. والريم يعني سبحان الله الحيوانات اللي كتعيش في البر، الحيوانات البرية اللي كتعيش خصوصا في الصحراء، الرملة وهذا. سبحان الله العظيم. هذا بغض النظر على سفينة الصحراء، الجمل بوحديته هذاك. بحال دابا هذا ماها انا اول مرة غنشوفه مباشرة. وما بينها المخيم والمخيم كيديروا بحال واحد السياج يعني كبير هاكا محوط، طبعا بال sécurité وبوليس يعني هذاك الشيء safety، يعني واخا في الرملة يعني هنا ربع خالي يعني بعيد. شوفوا ولا لاحظتوا هنايا، شفتي كيفاش هذيك البلاصة كلها اللي وريتكم دابا ها هي مسكويري على كامل هذا. شفتي اني راه full، راه زحام. دابا ملي كتشوفوا الدنيا خاوية بحال ما هكا كتقولوا صافي الدنيا خاوية، راه ما كاينش حجوزات. دابا بالنهار الناس كيطلعوا للرمال كيمشيو يعني شفتوا هاد راه ما كاينش هنا الديور ولا بيوت ولا ما كاينش نهائيا، كاين غير الرملة، غير الرملة وهاد المخيمات، هادشي اللي كاين. صافي هنا كيف ما كتشوفوا حنا نازلين من الرملة، غادي نصافي نمشيو بعد نمشيو للفندق نغيروا الحوايج ديالنا وداكشي. الرملة ما شاء الله الرملة، ولكن صراحة رحله كانت زوينة بزاف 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 بزاف. سبحان الله، شوف لا شمالك يمينك عليه سبحان الله غير رملة غير رملة، وكاين مجموعة ديال الكتل كلها كتل رمليه. سبحان الله العظيم. شوف حنا حوايجنا وكلشي رملة. سبحان الله العظيم. الطريق كاملة عرفتي الطوموبيل راه ما نعاودش ليكم، يعني راه كتغرق الربيض. شوف لاحظتوا في الارضية ديال الرملة راه الربيضه كتدخل داخل. شوف سبحان الله، شوف هاد الكتل الرملية سبحان الله. كيف ما درسنا حنا كاينه كتل رمليه طوليه وكاينه كتل رمليه بالعرضيه، كيف ما قرينا في هذا في الدراسات. صافي هنايا غاديين راجعين في نفس الوقت، فيما كتبان لينا شي بليصه كنوقفوا قدامها، كانت ناخذ تصاورات تبقى يعني souvenir. دابا تقريبا البنات شي 10 وشي حاجة تقريبا، عرفتي بدات سبحان الله الرملة كتسخن، الرملة كتسخن كتسخن كتسخن، يعني الهواء بارد والرمله سبحان الله العظيم سخونه. شوف القدرة الالهية كيفاش، شوف الله على منظر، شوف على منظر. يعني هاد الولاية هادي يعني معروفة بالرمال، بالكتل الرملية، معروفة معروفة. يعني انتم عارفين طبيعة التضاريس ديال سلطنة عمان كلها يعني جبلية ومناخ صحراوي، ولكن بحكم هاد سبحان الله هاد الايام الجو بارد ومعتدل صراحة، يعني ديال السفر وديال الواحد انه يغير جو شوية. صراحة والله الا فرحنا بهاد الخريجة، لان من زمان من قبل من الحظر ما ضربنا شي خريجة. فيه مادام بداو كيبانوا الديور معنا صافي بدينا كنزلوا على الرملة. حنا قربنا شوية نوصلوا تما كاين الفندق. شوف سبحان الله العظيم المنظر كيفاش، شوف المنظر كيف سبحان الله غزال روعة. عرفتي واحد الرملة لونها orange على حمار على، وكتدرج هذاك اللون كيتدرج سبحان الله العظيم. واحد البلايص كيولي بيج. شوفوا هنايا الرملة كيفاش لونها وعلى اليمين كيفاش داير. اش لاحظتوا الطريق كلها رملة، جاني الجو ديالها بحال شكل الجو ديال الصويره بحال هكاك. قالت توحشت المغرب بزاف، ما تبان ليا شي بلاصة كنمشي ليها كنتخيل راسي كنجي في بلادي. يلا قريب باش سافرت، ولكن سبحان الله الحنين ديال البلاد ضروري ضروري. الله يحفظ المغرب، يحفظ جميع الدول ان شاء الله العربية، يحفظ سلطنة عمان. تاهي ما شاء الله كتحفل بمجموعه من المناظر الطبيعية الخلابه الفظيعة الفظيعة. شوفوا هنا الكتل، حنا البنات طالعين هنا فوق الكتل، وهاد الكتل الرملية يعني راه عميقة عميقة ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذه هي الخريجه ديالنا اللي درنا، ما شاء الله ضربنا مشوار وكان يستاهل صراحة يستاهل. هنا صافي غادي نمشيو ان شاء الله غنرتاحو في الفندق وغادي نتغداو. من بعد ما غنتغداو غادي نمشيو لبلايص اخرى ان شاء الله، ولكن غنقطع الفيديو ان شاء الله. نتلاقاكم في الفيديو الجاي في بلاصة جديدة في نهار جديد. السلام عليكم، تنساونيش like واشتراك وتعليق زوين بحالكم، كنحماق عليكم خوتي خواتاتي. بسلام عليكم. اجي وبلاتي باقي ما تشوفش دابا، شاهدوا الفيديو كامل، خليكم تشاهدوه ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. يلا بسلامه.